شكون اللي تحب طعام مرقه بيضاء؟ سمحوا لي نهضر بالعقل parce que الرجال راهم في الناحية المقابله. المهم اليوم عندنا طعام مرقه بيضاء، الوليمة الله يبارك، كما راكم تشوفوا طعام مرقه بيضاء باللفت والقرعه الحميصه، اكيد الرشه تاع القرفه اللي ضرورية في الطعام. المرقه البيضاء الحمراء نديروا لها العكري ونديروا لها طماطم علب وحب، نقدروا نديروا لها شوية نتاع القزبر، نقدروا نستغناو عليه. انا في الحمراء ندير شوية نتاع الثوم، في البيضاء بصل فقط وسمن، حميصه، قرفه وقرعه، واكيد اللفت اللي هي سيده المرق الابيض bien sûr. الله يبارك، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، راهي سخونة الله الله. عندك الحميصه مولات العش شريتها، قالت لي من النوعية الجيده، لكن شمختها لي فوق 20 ساعة مما ادى الى عدم نضج الحمص بسهوله. واش درت لها؟ درتها في طنجره الضغط في الكوكوطه نتاعنا اللي باش طابت لنا. voilà، اكيد عندنا في الفترة الشتوية قلنا 12 ساعة تكفينا، 13 ساعه، 14، في الصيفية 9 سوايع، 10 سوايع، 11 ساعه، ومن بعد خلاص الحميصه تبدا تقرسل parce que السموم اللي تخرجهم تعاود تشربهم. هذه هي. حتى ونسيتي سيدتي الحميصه ما شمختيهاش، ما تخلعيش، شمخيها الصباح كي تنوضي على 7 تاع الصباح، على 6 كي تنوضي تصلي الفجر، شمخيها على 8، طيبيها على 3 تاع العشية، طيب لك ما شاء الله تلحق مع وقت العشاء، خير من تشمخيها لي يومين ولا نهار ونص. هذيك يعني خسارة الحميصه. واحد الوقت ولا غرميناها في واحد العرس، يعني مقرسله، vraiment مقرسله كما يقولوا. الشريبه الله الله، كما راهم هنا في الجهة المقابله، هاني نسمع في الضيوف الرجال او يقول له هذا الشوربة ماشي ما في ناكل الشوربه، بصح كليت وعاودت راني زدت. bon الحمد لله، الله يبصحته وصافي un grand plaisir. الشلاضه كيما ولفتونا بها، شلاضتي هياك. الرقم نتاعنا هو هنايا، اللي راهو intéressé في الديار. نخرجوا بالماعن، بنات يغسلوا الماعن، بنات اللي يسربوا مع transport الماعن، فيهم طابونات، قزانات، فراش، غرارف، مغارف، les soupières، les assiettes creuses، les bols، les paniers تاع الخبز، plateaux يسربوا بهم. واكيد كي تكون عندنا مرقه وطعام نجيبوا لكم السوبيرات تاع المرقه وحدهم، تاع الشربه وحدهم عفوا، وتاع المرقه وحدهم، parce que المبتدئات les traiteurs المبتدئات ما يعرفوش يدوا زعما سوبيرات قص طوابل، 10 سوبيرات مثلا، 10 طوابل. لا لا، دي 20، دي تاع المرقه وحده وتاع الشربه وحده، ماشي تحطي تاع الشربه من بعد تبداي تجري اجري اجري غسليها وعاودي فيها تاع المرقه ونسيت تستنى. لا لا، لازم هذه الاشياء ديروهم، تاخذيهم بعين الاعتبار. اللحم تاع الغنمي اكيد ما كاش كيما اللحم تاع الغنمي في العقيقة وفي المناسبات السعيدة للمرقه البيضاء. شوفوا الله الله، هاي الزبدة ما شاء الله كما راكم تشوفوا. هذا bien sûr la souris ولا عندك لكم عليها تاع Tom et Jerry، العظمة تاع Tom et Jerry اللي تجي بزاف بنينه. الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. الاسعار اكيد كي نطيب لكم في la salle des fêtes ماشي كيما في الدار، كي نطيب لك 100 شخص ماشي كيما نطيب لك 500، 600، 700، كي نطيب لك شطيطحه وطعام ماشي كيما نطيب لك roulé وسفه وكبده مشرمله. يعني كاين عده اشياء اللي يلعبوا دور في الثمن. كي نجيب لك les serveuses وكي نجيب لك اللي يغسلوا الماعن وكي نجيب لك الماعن نتاوعي كامل ما تجبدي والو من دارك، ماشي كيما نجي هكذاك ما نجيب لك والو معايا. اكيد قلنا الاسعار يعني راهي متضاربة بين الرخيص والغالي على حسب العرس نتاعكم سيداتي. ومبروك عليكم، وان شاء الله نكونوا كامل عند حسن ظنكم، وان شاء الله الزبائن تاعي العزاز يخلوا لي تعليقاتهم ونتقبلها بالصدر الرحب، انتقاد ولا نقد بناء ولا حاجة عجبتهم، حاجة بالك ما عجبتهمش يمكن. هذه هي. نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. خلوا لي ارائكم، ما تنساوناش ثاني دعمونا، ونتلاقاو في ساعة الخير. الله يعلي مقامكم في الجنة ان شاء الله يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.